هالي team. ولك مهدي، دير بالك لا ينفجر علينا. لا، شبيك؟ لا تخاف، ما ينفجر، هذا كذبه هيجي كلاوات. يلا مشينا مشينا، لا يجون، يلا. اليتيم، ولك اليتيم، اليتيم، ولك اقعد. ها، حزنت عليه؟ لا تحزن، راح تلحقه. لا تحرك لك، لبس لحدكم. اقول لك يمه، مهدي يمكن يتخبل، ليل ونهار قاعدين من القبر ودخن جقاير. كان هو صاحي، اكو واحد يتفله ميت بنص بيته؟ مو لان صديقه من الطفولة وياه وكانوا ما يتفارقون ابد. من صخام الصخم، واذا صدق هسه مع سرعتها اخوه وشردت يمهم من الخوف، انا وين اولي؟ تردين الصدق؟ حتى انا خايفه، بس شو اسوي؟ انا راح اقوم احاكي، بلكت يقنعه ويطلعه يدفنه بغير مكان. اقول لك يمه مهدي. ها يمه. اكو واحد يجيب له ميت ويدفنه بنص بيته؟ هاي وين صايرة؟ يمه، هذا صديقي واخوي، وانا افكر اطلعه وادفنه بغرفتي. اي، وهي هم هاي العوزه. ولك يمه تدري، وحتى انا نايمة بالليل خايفة وما مرتاحة. يا نائمين الليل كيف المنام يطيب، الموت حقا والفراق صعيب. هذا شبيه هذا؟ بس لا شخر. هدف هدف. شبيه هذا؟ ها، شلونك عين ام مهدي؟ هلا ومرحبا برحاب. هاك هذا المسواق لكم. جاي نزحمك كلش برحاب. لا تدللين، انت مرت ابو مهدي صديق عمري. لا، مو مرته، طليقته. اي العفو، طليقته، وانا برسم الخدمة. يلا شكرا وبراحتك. اخ اخ، هاي المرة دخلت قلبي، بس ثقيلة ما جاي تعطيني مجال، بس اذب لها طعم، اذب لها. ها الاشقر، شلونك؟ هلا ابو سوده. شنو السالفة؟ وين اختفيت؟ واتصل عليك ماكو، اتفاجأت من خابرتني. مو مركض هذول ارتكتهم وجو الشرطة صوبوني بيدي وبظهري، وما ادري شلون طلعت منها. مو رحنا للمكان وما لقينا ولا واحد، وحتى البضاعة ما لقيناها، شنو اخذوها الشرطة؟ لا، مو انا دزيتهم، نقلوها لهنا. لا على ابو الحظ، لولا قال البضاعة شاكلها بعدها. واقول لك صدق، اليتيم ضربته طلقه، طلع من هنا ومات. لا، مات وما يدفنه ببيتهم، ولسه ما طلع للشارع، يقولون صارت بيه حاله نفسية ما تتخبل. هو هذا ثالث اللي دحش بينا. ضحكوا لكم. زين، اقول لك ما ايش راح تسوي له؟ خلي كل شيء ما نسوي له، اخذنا حقنا منه وزيادة، بدون نتوجه شغلنا. لو تروح تكتله خاف كل شيء يصير. مو يقول لك في حاله نفسية، ما ادري مخبل، خلي يولي، واحنا من زمان ما ماشيين بضاعة حتى نبلش من اليوم. واقول لك الاشقر، شنو السالفة؟ انت يوم يوم مكان مثل ام البزازين، عاد اثبت لك على مكان. شلون لك؟ منو مثل ام البزازين؟ ها، لا، اقصد هذا البزون مالت شب. وحسب حسابكم حتى تجون اليوم بالليل تستلمون البضاعة، يلا ولوا. اقول لكم يا ولد، اذا هاي خلينا نبطل من الاشقر، شنو يوم ضاربني راجدي؟ نبطل؟ انشب واسكت، تريد اكتلنا؟ وانا ما ابطل، لو اموت لو اصير مكان الاشقر. منو؟ ها، تفضل. اقول لك خاله، ما صحي للمهدي؟ انت منو؟ وش رايد منه؟ انا صديقه وجيت اشوفه، سمعت يقولون صايرة بحاله نفسية. اي يا خاله، من مات هذا صديقه اليتيم لليوم مقابل قبره وقاعد بس يدخن جقاير. اه خطيه، زين وين القى اليتيم؟ وين مدفون؟ هذا هنا بالحديقه. بالحديقه؟ يعني دافن اليتيم بالبيت؟ اي يا خاله. ها زين خاله، ما تصيح لي اقول ابو دنا في سريدك؟ هو هنا بالحديقه، ادخله بلكه تقنعه يطلع يمشي. ها هي، سوي له طريق. ادخل ادخل، ما حد. يابا هذا مهدي صدق صاحب صاحبه. ها مهدي شلونك؟ هلا ابو درنفيس، اقعد. اقول لك شنو شو بعد ما تطلع؟ شكو طالع؟ وين اروح؟ شو صاحبي واخوي كتلوه. الله يرحمه، واعتبرنا انا صاحبك واخوك، بس مو تظل مقابل قبره وقاعد، ما يصير، هم لازم تروح تفقد اهله، خاف محتاجين شيء. ما عنده اهل. جاي افكر اقول ذولا اذا كتلوني من ياخذ ثاري، واني لا اهل ولا اخو عندي يطلع وراي. اقول لك ابو سوده، انت يوميا تقول اصير مكان الاشقر، شاش وقت؟ مو هسه، من يجي وقتها. بس اقول لك ترى الشغلة خطره، مو بسهولة تقدر تصير مكان الاشقر. ادري كان ما اشوف ما مستعجل، من تصير الشغلة سهلة اطب عليهم طبه قوية. ها شلونهم شباب؟ هلا ابو العته. ها شنو ابو سوده قاعد بمكاني عبالك من دخل سجن ما اطلع بعد؟ شنو مسجله باسمك المكان؟ وصاير ترد علي؟ اي ارد عليك، كانت شنو منو مثلا؟ مو عبالك مثل قبل وحدي. شوف راح اسوي روحي ما سمحتك، ويلا اعتذر وامشي منا انت وجماعتك بسلام. ابو سوده هذا شنو هيك يسولف خوش زلمة؟ وليك يلا منا. ولك تدفعني؟ يا ابوي عيني. ولك ابو سوده اليتيم انقتل بسببكم. معود اشرد، ما اشوف الشاي الا يخلص طلق المسدس ويقتلنا. هاي شنو صاير؟ اقول لك ابو درنفيس، انت روح دور خليهم علي، لا ذب روحك بمشكلة انت. شنو ذب روحهم مشكلة؟ هي موته واحدة، ده روح امشي. مهدي شردوا منه. ها شو صوت رمي؟ ها شنو شكو ايش بيكم؟ هذا مهدي جاي يركض ورانا ويريد يكتلنا. ايدي. خلص طلق بسيط، ارجع لهم، يلا اشرد. اريد 500. شنو هو؟ جاي يقول؟ يقول اريد 500. 500؟ امينا فليش انا؟ ما اريد 500. هاي شلون طلابه؟ ما عندنا. اريد 500، لا اعطيتك هاي عوده. يا معوده ما عندك ربع 500 تطي. لا منين اللي ما عندي. اي بس عندي شكليته، شكليته عندي تريدها؟ اي اريدها، شكليته شكليته. هاك. هيد روح، هاي شلون عيشه شو قضيها ما ادري.